يجي ينادوا علي تعالوا اطلع السرقات تلفونات مع الشباب، تعال شوف مين اللي اعتدى على الثاني. هي لانه زلمه ما حبوهوش، ما بتموت، لانه زلمه ما حبوهوش وما بتاجرش بالوطن. انهزم الشرمان، انهزم ما كنت ولا الشرمان لوش انت؟ يلا هيك انا احكي لي شو بدي مش عارف والله مش عارف اعلى كتفه اعلى كتفه والله ما هي قاطعه مستحي بيه، مستحي بيه هذا زلمه هم اللي طخونا صفوه على حدود العراق، لين اجت الطلقه ما حدا بدري. غير الدستور لا حدا بيطلق حاله، شاب عمره 24 سنه بيطلق حاله، خافوا من الله، اتقوا الله. ايدين غادره ايدين ظالمه. الملك بدري عنكم الملك؟ لا لو الملك بدنا بنصفنا وبنادينا بس ما بوصلوا للكبار. ياما وصلنا بس كانت قضيتنا اكبر من روس كبيره فيها، راس كبير اللي كتل ابني يا جماعه الخير. بيلاقي راس كبير ان شاء الله. حضرت الفيلم العربي المغرب؟ لا ما بخاف. اذا بتعرف اسمها الضحيه الناس صرنا سنه ولا حياه لمن تنادي ولا وزير ولا قبلي كله بقول لك خالد احمد السلاحي اكبر قضيه عايش كبيره. شو عامل؟ سارق كرسي وزير ولا اللي بيطق حاله بشوفه شايل مسدس وبارود بطق بحاله، ليش ما جابوهم صوروهم على كتفه بتموت شخص قطع ايده قاعد. ليش ما جابوهم؟ ليش زي العالم الناس بيقولوا له 5 دقائق كنا ساعتين وهم اكثر من ساعه هو جوات السجن ويقولوا يا شباب بيصوروا بدمه. مش ابن الحسين هذا مش جلد سيدنا. ليش جلد سيدنا ما يوقف بس لو على الاقل ينادينا ينصفنا وينصف مظلمتنا وينصف يسمع منا، يسمع منهم اللي بتاجروا بالمخدرات على حدود. بقول لك عيب شيء يعني شيء كبير. وحطوها قاعدين هناك لا يفتحوا لك كاميرات وبيحاسبوا اللي بسكروا بالكرم. مش عيب واحد يطلعوه قاتل رجال لان العاب لهم اعتزاز وفخر. مش عيب تقول الاردن تقدر خمارات امريكا قاعده الرئيس تبعهم بيطلعوه بحكموا قدام الناس كلها. عايش بخبوا قاتل ابني؟ مين اللي ورا قاتل ابني احمد؟ ليش ما يطلعوه؟ كبير. لا والله لو بدهم يشتكوني على العمود غير هزم قال القوات.